جاته يا ابو سراوه، صديق كذيب، جاته بمن صعدت خاب التميمه، جاته مو بدم ولدني العباد الشطرنج، الرجال لا يحل ولا يربط. زين 8 سنين يا ابو سراوه، هي هاي جزاتها. الله يعينكم ان شاء الله. والسيد السيستاني، حتى السيستاني وقف، حتى السيد السيستاني اجى احمد الصافي هنا وركبت لي ساعتين وطارد وراه من تحت كرادي. زين، وودد الطلب وجيب الطلب وسوي الكذا وسوي الكذا هناك، رجعوا قالوا ماكو فلوس. ليش ماكو فلوس؟ جاسر ايش قالت انت؟ قابلته وسوى الرجال طلب، جاتوا بتقولوا المرجعيه، كان مرجعية بس على الساعة 6 تروح، ودوهم عشيد. وين المرجعية؟ وين المرجعية سيد السيستاني؟ سيد السيستاني. لا ما يصير، لا ما يصير، بس. هذا الولد مصطفى حسبي الله ونعم الوكيل. انتم ما عندكم خير على وانتم عمالي رجلي 100 متر وهي رجلي متر. هذا بلدي، بلدي، بلدي اللي فديت عمره وشباب كنا عليه. زين، غير بيته وطلع. زين، كافي، هاي العالم كلها كذب، كلها كان حسين وكان العباس، وانتم كلها كذب.